يا مساء الورد، يا مساء الخير. كي دايرين مع الصحة؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، الف خير يا ربي، وما خصكم حتى خير باذن الله تعالى. وكي دايرين مع هذا البرد اللي ولا دابا جديد؟ البرد زوين حقيقة. الروينة يا سيري. يلا شنو نديرو في قبيص؟ واخا، كي دايرين مع هذا البرد؟ حنا عندنا البرد في مراكش الحقيقة. دابا راه كنهضر معكم وحالين البالكون والبرد. غيمشي لك هذاك العجيب ولا عاد؟ ودابا انا عيبه كنخبز، باقي اختي ما كيمشي لي حتى حاجه، ما كتمشي والله العظيم. ايوا نديروهم، mais غادي يبغي الله راه غادي يمشي، الحمد لله علينا ان شاء الله ويمشي. انا ما مشاوش لك الاولين كاع، سيبريميهم، مسحيهم. لا، ما كيمشيش، لا كي تشيت واحد براد ديال اتاي بالزعتر، كيجي واعر مشبشب ومزعتر. اش كدير العجينة ديالها مليكه؟ حبشه تكون جديدة مع الصباح. اليوم مليكة دات لينا واحد المطلوعات ديال الدشيشه، عرفتي جاو واعرين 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 واعرين. ما صورتهمش معكم لانني تفقست الكاميرا، كان الكاميرا الفيديوهات ما كيتلاحوش نهائيا. هاد الايامات راه شي اسبوع هكاك ما كيتلاحوش نهائيا، فقصوني فقصوني، ما نكذبش عليكم. نتومايا نديرها في الثلاجة تاع الخبزة. غديرها بالزعتر، عاد كي كدير ملكه بالزعتر. واو ملكه اميها. هذاك البرد اللي عند هذوك الناس البارح اختي ما عجبنيش، كبير قجر. لا راه كاين حتى قد هذا، داك اللي هزينا راه قدو، حتى جيت للدار عاد بان لي قدو. بان لي اختي كبير ومفيد. كاين كبير وكاين صغير وكاين moyen. ما عرفتش. انا داك المزوق ما عجبنيش. حتى ما عجبنيش، حاسبين لي بشحال 55 درهم. داك المزوق اكبر من هذا بشوية. لا ما عجبنيش. لا ما عجبنيش. انا عجبني هذا ديالي الحقيقة. ما تقدرش تحلي لي هادي. الاتاي ديالنا مزعتر ومشبشب.